السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة ان شاء الله. اليوم باذن الله نقدم لكم العجين ديال البيتزا وطريقه الاحتفاظ به في المجمد. دابا جاي رمضان كيف ما كتعرفوا كنحتاجوا البيتزا بزاف. كنتمنى تنال اعجابكم وتشجعوني بالتعليق ديالكم وبالاشتراك في القناه ديالي لانني فعلا محتاجه الدعم ديالكم. كيف ما كتعرفوا انا يلاه بديت ومحتاجه لكم بزاف بزاف باش توصل القناه ديالي. شكرا لكم بزاف ونخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير ديال العجين غادي نحتاجو 3 الكيسان. في المرحله الاولى غنحتاجو 3 الكيسان ديال العنبه ديال الدقيق. غادي نضيفو ليهم معلقه كبيره ديال سكر حبيبات، معلقه صغيره ديال خميره الخبز، 2 معالق كبار ديال النيدو او الحليب المجفف، شويه ديال الملح. غادي نخلطو المكونات الجافه مزيان حتى كينسجموا مع بعضياتهم. من بعد غادي نضيفو 350 مليلتر ديال الماء يكون دافئ اولا 400، من 350 حتى ل 400 ديال الماء يكون دافئ. غادي نضيفو وغادي نخلطو مزيان حتى كينسجم لينا العجين مع الماء وكيولي الشكل ديالو كيف ما غتشوفوا. القوام ديالو كيبقى سائل شويه، وغادي نغطيو ونحتفظوا به حتى كيختمر وكيضاعف الحجم ديالو. من بعد غادي ندوزو للمرحله الثانيه اللي هي غادي نضيفوا ليه الدقيق باش نجمعوا العجين. غادي نغطيوه كيف ما قلت لكم غادي نغطيوه بلاستيك غذائي ونخليوه حتى كيضاعف الحجم ديالو ونعاودو نتلاقاو. هنا من بعد ما اختمر لينا كيف ما كتشوفوا ضاعف الحجم ديالو، غادي نضيف ليه 3 الكيسان اخرين ديال الدقيق. يعني في المجموع عندنا 6 الكيسان، يعني 600 غرام ديال الدقيق. غادي نضيفوا ليه الدقيق وغادي نبقاو نجمعوا بشويه بشويه حتى كتجمع لينا العجين. هنا من بعد ما تجمعت عندي العجينه كيف ما كتشوفوا كتكون رطبه، كنقسمها على انا هنا كنت غادي ندير بيتزا كبيره وربعه غادي نديرهم متوسطين. نتوما ليكم الاختيار، يمكن لكم ديروهم صغار، يمكن لكم ديروا الحجم اللي بغيتو، تقطعوا على حسب الرغبه. انا هنا غادي نقطعها كيف ما كتشوفوا، وبمساعده ديال الدقيق غادي نبسط الكويرات ديالي بهذه الطريقه كيف ما غتشوفوا معايا في لا فيديو. من بعد غادي ناخد العجينه ديالي اللي بسطتها على هاد الطريقه كيف ما كتشوفوا متوسطين، غادي نحطهم في الصينيه ديال الفرن وغادي نتكون بالفرشيط كاملين بهاد الطريقه كيف ما كتشوفوا. والفرن غادي يكون سخون على حراره 200، وغادي ندخلوهم مده 3 ديال الدقائق فقط حتى كيتبان لكم بانهم تبدل اللون ديالهم وشدوا في راسهم. حنا مبغيناش نطيبوهم بخطره وحده، غير كنديروا لهم نص طيبه. دونك 3 دقائق ما غاديش نفوتوها ونخرجوهم من الفرن. العجين ديالي بعد ما خرجته من الفرن كيف ما كتشوفوا كيجيو رطبين بزاف، ما كيتنفخوش بزاف وكيجيو زوينين. بالنسبه لطريقه الاحتفاظ غادي ناخدو الورق الغذائي عفوا البلاستيك الغذائي وغادي نجمعهم بهذه الطريقه كيف ما كتشوفوا. بالنسبه لي انا نهار غادي نبغيهم
ب4 بحال هكا. إلا كنتو نتوما غادي تحتاجو غير وحدة ولا جوج، من الأحسن تجمعوها بوحدة في بلاستيك غذائي لراسها وديروا وحدة أخرى لراسها، ما ديروش نفس الطريقة. ولكن أنا حيت غادي غنجبدهم كلهم في خطرة وحدة. حاولت نفرق بيناتهم بالبلاستيك الغذائي بهاد الطريقة، وغادي نجمعهم بحال هاد الطريقة كيف ما كتشوفوا، ومن بعد غادي نحطهم في البلاستيك الخاص بالمجمد. ونهار غادي نبغيهم غادي نجبدهم قبل من الوقت اللي غادي نحتاجو فيهم، ونخليهم حتى كيديكونجلاو وكنستعملهم. وانا كنتمنى تنال اعجابكم وتجربوها ان شاء الله، وكنتمنى ما تبخلوش عليا بالتعليقات ديالكم وتشتركوا في القناه ديالي، لانني فعلا محتاجه للدعم ديالكم، محتاجه الاشتراك ديالكم في القناه والتعليق ديالكم، حيت هما اللي كيخليوني نزيد لقدام وكيخليوني دائما نقلب على الجديد ونحسن من راسي. وشكرا لكم بزاف على المتابعه، ونتلاقاو في وصفه مقبله. مع السلامه.